صباح الخير عليكم. ارواحوا نوجدوا روحنا كيف كيف la Suisse. عندي shopping في سويسرا. La base ديالنا هو هذا الجين زرق من Massimo Dutti، خشين تاع الشتاء هايل، عنده عامين ولا 3 سنين عندي. وقررت نلبس مع هذا ال pull vert، قلت ن profiter فيه parce que شريته وما صحتليش كاع les occasions بزاف باش نلبسو كي كنت في قطر، وبما انه خشين ودافي we give it a try. الصباط اللي لبستو شحال دافي البنات، هايل. اسمعوا، نصور لكم في ال outlet تاع la Suisse حوايج ماركة ورخاص. Outlet تاع la Suisse اللي في الحدود بعيد على داري ساعه، اللي يجي حواس يلزم يضرب دارها. الفيستا ديالي simple، يعني ساكي، ال sac ديالنا تاع العاده، وعندي des cadeaux نشريهم parce que عندي anniversaire غدوه وعندي anniversaire تاع تزيا اللي هي.